والعلماء رحمهم الله بعضهم يقول إن هذا الاسم الكريم الله مأخوذ من أله يأله إلهة وألوهة وألوهية، يعني عبد يعبد عبادة، أله يأله أي عبد يعبد. وفي قراءة ابن عباس وهي قراءة غير متواترة ويذرك وإلهتك، قراءة المتواترة ويذرك وآلهتك، فهنا في هذه القراءة وإلهتك أي وعبادتك، يعني أنه لا يعبد فرعون. فرعون يقول أنا ربكم الأعلى، فهؤلاء الملأ يحرضون فرعون على موسى صلى الله عليه وسلم، يقولون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وإلهتك يعني وعبادتك يعبد غيرك. وفرعون يقول ما علمت لكم من إله غيري، ويقول لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. وهذا المعنى أنه مشتق من أله يأله إلهة إذا عبد، قال به كثير من أهل العلم. والعبادة كما سيأتي هي غاية الخضوع مع غاية الحب. المعنى الثاني من أهل العلم من قال إنه من أله يأله ألها أي تحير، وذلك أن عظمة الله عز وجل تحار فيها العقول، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، فلا يمكن للعقول الضعيفة أن تصل إلى كنه ذاته وصفاته، فهو العظيم الأعظم ولا يحيطون به علما. وبعضهم يقول وهو الثالث إنه من أله إليه أي لجأ إليه، بمعنى إذا قلت لا إله إلا الله يعني لا ملجأ لك أيها الإنسان إلا الله، على هذا المعنى، فالله هو الملجأ يلجأ إليه الناس، يلجأ إليه الخلق رغبة ورهبة، لا إله للرغبة إلا الله ولا إله للرهبة إلا الله، فهو الذي يكشف الضر ويعافي من البلاء ويدفع المكروه، وبه يستعان على تحصيل المطالب، فبيده أزمة الأمور. وبعضهم يقول وهو الرابع إن أصله من لاه ليها أي احتجب، فهو في الدنيا تبارك وتعالى لا يراه الخلق، لا يراه الناس. وبعضهم يقول وهو الخامس بأن الله أصله الإله، وهذا الذي قال به كثير من المحققين وهو الأقرب والله تعالى أعلم، وهو قول سيبويه، وهو قول كثير من المحققين من أصحابه، واختاره الحافظ ابن القيم رحمه الله، وقبله قال به كبير المفسرين ابن جرير الطبري رحم الله الجميع. ثانيا، ما هو معنى هذا الاسم الكريم في حق الله عز وجل؟ نقول الله جل جلاله هو المألوه المعبود ذو الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين، لما اتصف به من صفات الألوهية التي هي صفات الكمال، كما جاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال الله ذو الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين، وهو الذي يألهه كل شيء ويعبده كل خلق. هذا معنى الله. وقد تكلم على هذا المعنى شيخ الإسلام تقي الدين ابن تيمية رحمه الله، وذكر أن الإله هو المألوه أي المستحق، لأنه يؤله أي يعبد، ولأنه يستحق أن يؤله ويعبد وحده دون سواه، وكل معبود سواه من لدن العرش إلى قرار الأرض فهو باطل. وقد ذكر إذا أردنا أن نوسع المعنى قليلا نقول المألوه هو المعبود، فإذا أردنا أن نوضحه أكثر فيمكن أن نذكر ما ذكره جماعة كالحافظ ابن القيم وابن رجب وشيخ الإسلام ابن تيمية في موضع آخر، من أن الإله هو الذي تألهه العباد حبا وخوفا
وذلا ورجاء وتعظيما وطاعة له، فهو بمعنى مألوه، أي تألهه القلوب، أي تحبه وتذل له، فأصل التأله التعبد. وهذا المعنى الذي ذكرته هو توسيع وتوضيح للمعنى الأول فحسب، لا يعارضه ولا يخالفه. إذا قيل المألوه بمعنى المعبود، فما معنى المعبود؟ فالعبادة ما اجتمع فيه كمال الذل والخضوع والمحبة والخوف والرجاء، تألهه القلوب محبة وخوفا وتعظيما وذلا ورجاء. وبعض من تكلم على الأسماء الحسنى حاول أن يجمع المعاني التي ذكرت عند الكلام على مادة الاشتقاق، فأراد أن يجمعها جميعا ليقول بأن هذا الاسم الكريم الله يدل عليها جميعا، فهي مجتمعة تحته. وإذا قيل الله فهو دال على هذه المعاني جميعا. فالله بمعنى الإله، قالوا بأن الإله هو المعبود والملتجأ. لاحظوا المعاني التي ذكرت في الاشتقاق: والمفزوع إليه، والمحبوب حبا عظيما، والذي تحتار العقول فيه، أي في إدراك عظمته ومعرفة قدره، إلى آخر ما ذكرنا. قالوا كل هذه المعاني ثابتة في حق الله عز وجل، فهو المعبود بحق، وهو الذي يلجأ إليه في النوائب والشدائد، وليس لنا عند الكروب سواه، وهو المحبوب المعظم، والعقول تتحير في حكمته وبديع صنعه. ومعنى التحير كما ذكرنا سابقا يعني أنها تتحير في عظمته فلا تصل ولا تدرك كنهه سبحانه وتعالى، فهو أعظم من أن تحيط به العقول، ولا يحيطون به علما. قالوا وهو المحتجب عن الأبصار في الدنيا، الذي تحيرت في حقائق صفاته العقول وعجزت عنه التصورات، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهو الذي لا يسكن العبد إلا إليه، فلا تسكن القلوب إلا بذكره، ولا تفرح العقول إلا بمعرفته، لأنه سبحانه وتعالى الكامل على الإطلاق دون غيره. وهو الذي لا يفزع العبد ولا يلجأ إلا إليه، لأنه لا مجير حقيقة إلا هو، ولا ناصر حقيقة إلا هو. وهو الذي يلجأ إليه العبد التجاء شوق ومحبة، فهو سبحانه الكامل في ذاته وصفاته، فلا يأنس إلا به، ولا يفتر عن خدمته، ولا يسأم من ذكره أبدا. وهو الذي يخضع له العبد ويذل وينقاد تمام الخضوع والذل والانقياد. وهكذا أيضا هو المألوه وحده، أي المستحق أن يفرد بالعبادة وحده. وهذا أهم هذه المعاني التي ينبغي أن يوجه العبد إليها قلبه وأن يستحضرها تمام الاستحضار. فالله عز وجل ما خلق الجن والإنس إلا ليعبدوه تبارك وتعالى، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. والعبادة كما هو معلوم تجمع بين أصلين: غاية الحب مع غاية الذل والخضوع والتعظيم. فمن أحببته ولم تكن خاضعا له ولا معظما لم تكن عابدا له، ومن خضعت له بلا محبة لم تكن عابدا له حتى تكون محبا خاضعا، كما قال الحافظ ابن القيم رحمه الله تبارك وتعالى. والإله فعال بمعنى مفعول، مثل كتاب بمعنى مكتوب. فالإله هو المألوه، أي الذي تألهه القلوب محبة وتعظيما فتعبده وتقبل عليه وما إلى ذلك من المعاني. حينما نقول في دعائنا اللهم ارحمنا، اللهم اغفر لنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، ما معنى اللهم؟ المعنى يا الله. فهذه الكلمة اللهم لا تستعمل إلا في الطلب، فلا تقول اللهم غفور رحيم، ما تقول اللهم رحمن رحيم، وإنما تقول اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني. ويقول كبير النحاة وهو سيبويه رحمه الله بأن الميم التي في آخرها اللهم، هذه الميم
زيدت عوضا من حرف النداء، يعني يا الله، فلما حذفت الياء ذكرت الميم في الآخر عوضا عنها، فصارت اللهم، يعني يا الله. وهذا لا يكون مع غير هذا الاسم الكريم، ما يأتي مع الرب ولا مع العزيز ولا مع الرحمن، وإنما يختص باسم الجلالة الله. فالعبد حينما يسأل ربه تبارك وتعالى يقول اللهم، نسأله بهذا في كل الحاجات وفي كل حال، وهذا مؤذن بجمع أسماء الله تبارك وتعالى وصفاته. فإذا قلت اللهم إني أسألك كذا وكذا، كأنك قلت أدعو الله الذي له الأسماء الحسنى والصفات العلى بأسمائه وصفاته، فجيء بالميم في آخر اللهم المؤذنة أيضا بالجمع في آخر هذا الاسم، إيذانا إشعارا بسؤاله تبارك وتعالى بأسمائه كلها. إذا قلت اللهم فأنت تسأل ربك بكل اسم من أسمائه، كما جاء في الحديث ما أصاب عبدا قط هم ولا حزن فقال اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي إلى آخر الحديث. فهنا دعا الله عز وجل بكل اسم هو له، سواء عرفنا إياه أو خفي علينا. والداعي يحسن به أن يسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه وصفاته كما هو معلوم، ومن أبلغ ذلك أن يسأله بكل أسمائه سبحانه وتعالى. وهذا المعنى الذي ذكرناه في اللهم جاء عن جماعة من السلف، كما قال الحسن رحمه الله اللهم مجمع الدعاء. وجاء عن أبي رجاء العطاردي رحمه الله بأن الميم في قوله اللهم فيها 99 اسما من أسماء الله تعالى. طبعا نحن عرفنا قبل أن أسماء الله لا تحصر بهذا العدد، ولكن هكذا قال المقصود أنه قصد أنك تدعو الله عز وجل بأسمائه الحسنى. فإن كان يعتقد أن أسماء الله محصورة بهذا العدد فمراده أنك دعوت الله بكل أسمائه. وجاء عن النضر ابن شميل من قال اللهم فقد دعا الله بجميع أسمائه. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين